هذا c'est un cas exceptionnel. C'est un cas exceptionnel. Peut-être كاينه mauvaise interprétation تاع une loi ولا، لخاطر كاين des fois وين la douane، الديوان يفهم زي والمستثمر يفهم زي وتاع l'administration foncière تفهم زي، ما يتفهمش. بصح c'est des cas spéciaux هكذا، c'est des cas spéciaux. فيه malheureusement. Malheureusement, mais généralement حنا كاين la réglementation, elle est claire. Chaque produit عنده une position tarifaire، تخرج معاها les autorisations، يخرجوا معاها. لما كاينش autorisation ما يقدرش يخرجها من راسو هو. هذا ما وحنا مرحبا بكم. اداره الجمارك راهي فاتحه المكاتب تاعها les jours semaine كامل باش نوضحوكم وناكومبانيكم، ماشي نكونتروليكم. حنا المستثمر حنا نعاونوه، نمدوا لك des solutions باش ما تخلصش دراهم. كما في الديوان تخلصوا فيها دراهم، اروح نعطيك des solutions باش ما تخلصش دراهم. مدير اداره الجمارك مشكوره، حنا عاونونا. خلاص. حنا l'hôtel Atlantis عاونونا. هذه شكرا. وحنا ماذا بينا، ماذا بينا في تموشنت. انا طلبت من، ما على باليش واحد من الحضور هنا، l'entreprise de fabrication de واسمو تاع les gants، voilà، دوموندينا plusieurs fois باش تجي dédouaner au niveau de تموشنت. انت ما تجيش، ما بريزونتيتش، وحنا رانا كي رانا نقولوا.